السلام عليكم وصحة عيدكم، ان شاء الله تكونوا عيتوا بالصحة والهنا والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. جيت معكم فيديو جديد وفكره مشروع مربحة راهي تتمشى بزاف في هذا الوقت، وخصوصا للعرائس راهم يكوموندو ليهم بزاف. عندي serre-tête واللي كنت شريتها من عند اللي يبيع لوازم الخياطة 5000، وكاين هادو الكريستال 0.6. شوفوا كاين اللي يبيعه 8000 وكاين اللي يبيعه 10000، كل واحد وكيفاش راه يبيع. والسلك 0.5 نستحقوا زوج بوبينات، كاين اللي يبيعه 13000 وكاين اللي يبيعه 15000، باش نكونوا متفاهمين كل واحد وكيفاش راه يبيع. الحاجة الاولى حليت السلك ولا البوبينه تاع السلك وعمرت فيها خيط ونص تاع كريستال. في هذا المشروع نسحقوا ثلاث خيوط تاع كريستال من الحجم قلت لكم 0.6. قلت لكم عمرت خيط ونص في السلك في البوبينه تاع السلك، ما قطعتش ولا عمرت، وراني وشوفوا خليت واحد 10 سنتيم كما هكاك، وبديت نبرم فيها ولا ندور فيها كما راه موضح في الفيديو. هنا الحب الزوجة كيفاش باش زعما كي تديروهم قد قد، حسبوا فوقها بشوية فوق الحب ولا فوق السلك الاول اللي درتو غير بواحد شوية، من بعدها دوروا وشوفوا المسافة ماشي كما الفيديو اللي فات، خلينا شوية مسافة شوية طويلة. هذا الفيديو ولا قلت لكم هذا الفيديو، هذا المشروع نسحقوا فيه شوية يكون لاصق شغل السلك مع خوه كما راه موضح، واحد 1 مليمتر هكاك وصاي كما راه موضح في الفيديو ولا كيما راكم تشوفوا. هنا غادي نكمل كاع الكريستال تاعي كاع كيما هكاك، والبوبينه الاخرى ثاني نخدمها بنفس الطريقة تاع هذه. شوفوا هنا خدمت هذه قلت لكم عمرت فيها خيط ونص، البوبينه بقات لي فيه بوبينه قلت لكم بقات لي فيها واحد متر هكا قريب متر، هذا مكان. هذه البوبينه الزوجة ثاني كنت خدمتها. شوفوا كيما خليت 10 سنتيم في البداية خليتها في النهاية. دروك غادي نلصق هذوك الخيوط مع بعض كيما درت في الفيديو السابق. شوفوا هنايا غادي هنايا ونبرم، نلصقهم مع بعض، نزير الاولى نزير من بعديها صاي. شوفوا من بعديها نلويهم هكا باش يولي خيط واحد. دروك غادي ما بين الجهة التحتانيه ثاني كنخدمها بنفس الطريقة. دروك غادي نحل ما بين حبات واحد 2 سنتيم هكاك ولا 1.5، ونبدا شغل نلقيهم نلويهم مع بعضاهم باش يولي خيط واحد. هنا ماذا بيكم تكونوا ديما منتبهين للحبات تاع الكريستال، شغل ما تلوش فوق السلك، الا قديمة تكونوا منتبهين عليهم باش دوك السلوكه يجوا واقفين كيما هكاك. نحل مليح من بعدها عادة نبرم. وسمحوا لي راني طولت عليكم في les فيديوهات، راكم عارفين شوية اشغال وكاع، هذيك هي مهنيتش باش نحط لكم فيديو. شوفوا كملته كاع مع بعض، من الجهة الاخرى ثاني كلويتها في رحبه. شوفوا ولا خيط واحد. شوفوا هنايا اي وحده سلك ولا نلقاها راقد ولا مايل ولا نساوي باش تجي الخدمة نقية ومتقونه. دروك غادي نجيب ال serre-tête، ماذا بيكم ال serre-tête ولا السلك يكون نفس اللون تاع ال serre-tête. دروك غادي نلوي مليح ونلويه ثاني ما بين الحبات. شوفوا هنا الكاميرا شوية غبنتني، التصوير ولا التصوير شوية غبني، على بها قلت لكم غير لووه هكاك و حاجة سهلة، غير تلووه ما بين السلوكه وصاي. شوفوا هنايا هذا السلك ثاني جبته اللي بقى لي من البوبينات، غادي دروك نقعد ندور فيه ما بين الحبات كي شغل نخيطه. شوفوا هنايا نزيره ما بين الحبات مليح. هنا غبني شوية، هاد الخدمة فيها تعب والله لا فيها، بصح الحمد لله الحاجة اللي تكوني تبغيها وتهويها تخدميها وانتي فرحانة. شوفوا غادي نزير داك الخيط مليح. بالنسبة لهذا المشروع ولا هذا ال serre-tête السعر تاعه 100,000. المصروف انا كانت جابته لي الزبونه، شغل الكريستال السلك كلشي كان من عندها، وانا خدمت لها ب 30000، خدمت ولا حق يدي 30000. هذه هي نطيح لكم عند واحد 100,000 ولا هكاك ما بين المصروف وخدمه يدكم. قادر تدو فيه 40000، انا ديت فيه 30000 ولا طلبت لها 30000. شوفوا هنايا غادي نخيطه مليح مليح ونمتنه، وكان هذا هو الشكل النهائي تاعه. شوفوا هذاك الازرق خرج شباب شباب بزاف. التدام ولا الاندماج ما بين الازرق كيقولوا له هذا الملكي، normalement ازرق الملكي مع الابيض خرج تحفة. وكي تخدموا بالكريستال الحر. يخرج اكثر واكثر شباب بزاف، وهي في الواقع خير من اللي راكم تشوفوا فيها في الصورة. خرجت شابه بزاف والزبونه فرحت به. هنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تبقوا على خير في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، مع السلامة.